الامريكان. يلا قول مخ نروح نغير احنا. معود، عوف الفيس، مو جاي نسولف وياك. اما انت ما تدري، غير طبوا الامريكان يريدون يغيرون. وين غير سالفه احمد؟ شي غير. هلا، شوكم يا بقوم اللي قهوه يوم ما جاي. قهوه، غير الامريكان طبوا يريدون يغيرون، على اساس يقول لك تغيير، اكو حكي. يابا، يا امريكان يا تغيير، بابا هم يوم يقعدون يا السفيره، الفصائل والميليشيات مو يوم تقعد يا السفيره. هي وزير الدفاع مو زار وزارة فالح الفياض قاعد وياهم، وقيس يقول مو ياخذون صوره يا السفيره، شلون يغيرون الامريكان؟ علينا. بابا يا محمد، اتفاقات هم مو جابوهم من 2003 لحد هسه. هاي شنو هاي؟ ليش هم منو متفقوا ويا طبوا بداعش؟ مو اتفقوا وهم ايران، انتم بعدهم يضحكون عليكم؟ يعني هاي ايران متخاربه ويا امريكا والميليشيات مالهم شغله بامريكا والمالكي ما يطبل لامريكا، انتم مصدقين؟ يوم ويا السفيره تزورهم، انتم ما تشوفون؟ واذا طبت قواتهم يعني شنو راح يغيرون؟ ماكو تغيير بابا، اذا انتم حقيقيين تردون تغيرون؟ تردون تغيرون؟ اكيد. عشان ما منتظرين الامريكان، قوموا خلينا نغير احنا. يلا قوموا خلينا نروح نغير احنا. خلينا نروح نغير احسن ما ننتظر ذولي. دولة غريبة ب 2003 جابت لنا امريكا. على مود هسه تجيب لنا امريكا زينين؟ كلهم ما يحبونه وما يريدونه، يقتلون بينا، راح شلون صار 20 سنة دمروا البلد. راح تجيب لنا عالم انقص من ذولي. فيلا احنا نغير بكان نجيب الامريكان، نطرد الامريكان وايران وهاي الفصائل. زين، واحنا نحط لنا واحد براسه خير عراقي يحكمنا، يا الامريكان المن نطبل لهاي الدول، امشي خلينا نغير احنا بنفسنا. اهلا، شنو افتهمتوا من المقطع اللي صورناه؟ اللي افتهم من المقطع خلي يسولف جماعته ويوعيهم ويثقفهم، لازم احنا ننقذ البلد مو دولة خارجية، في امان الله. نسيت، مو ينتظر دول الخارج، هو يغير، في امان الله.